اهلا بيكم في قناه مع مروه. النهارده بقى بصوا حاجه جميله جدا وانا حباها. ايه هي بقى؟ طبعا انا في العزبه النهارده عند امي زي ما انتوا عارفين، وانا لما بروح العزبه ما بسيبش حاجه الا ما بحب اصورها. حيوانات ماشي، اي حاجه ماشي. النهارده بقى قاعده مع كبير العيله بقى ما شاء الله عليه، رمضان كريم الاول. الله اكرم. حابه ادردش معاه كده شويه عن حاجات كده، ايه عاداتنا وتقاليدنا القديمه ودلوقتي. بصوا، انا بحب احكي معاه لانه هو بتاع نوادر وحكايات كتيره قوي. ومعلش بقى انا مش حاطه ستاند ولا حاطه حاجه، عشان كده هتكلم كده يعني في الكاميرا الاماميه. ازيك يا حاج عزوز؟ اهلا وسهلا يا ولد. عامل ايه؟ الحمد لله والله. كل سنه وانت طيب وبخير يا رب وانت العالمين. طيبه والامه الاسلاميه كلها بخير يا رب. بقول لك ايه، رمضان السنه دي زي السنين اللي فاتت ولا كده، ولا كل مره بيحصل اختلاف؟ لا، بيحصل كل مره، بيحصل اختلاف. كل عام وانت طيب. طيب انت ايه اكتر الاختلاف اللي انت حاسه يعني السنه دي عن السنين اللي قبل كده؟ والله الغلا والمعاش النهارده بقت غاليه. كل حاجه غاليه، كل حاجه غاليه النهارده. بقت ملموسه، يعني الحاجات الغاليه بقت ملموسه، بقت تعب لا طبعا طبعا. الاغذيه والاكل والشرب طب والحاجات العادات والتقاليد بقى الجميله بقى ايه؟ اتكلمني كده عن رمضان زمان. والله رمضان كان من زمان كان ليه فرحه وليه بهجه كويسه، والنهارده برضه ليه فرحه وبهجه، بس برضه مش زي الاول. مش زي الاول. مش زي الاول. احنا كنا برضه صغيرين وكنا بنجرم وبنرمحهم وبنسلم وبنصلم وبنصلوا القيام العشاء والقيام وبنصلوا كل حاجه. عندك كام سنه؟ انا عندي 65 سنه. ما شاء الله. صايم وانت عندك كام سنه؟ انا صايم عندي ما كملتش 10 سنين. 10 سنين يا راجل، بس والله. انا عرفت انك صايم كبير، يعني كانت امك مدلعاك لا ده انا صايم وانا صغير، اقل من 10 سنين كمان. اقل من 10 سنين. كنت بروح المدرسه مدرسه شهداء بورسعيد بليديا، ورحت المحموديه، المركز المحموديه بس 10 سنين زمان يفرقوا عن 10 سنين دلوقتي. لا النهارده يفرقوا ياما. ياما النهارده العيل الصغير طالع النهارده شايل الهم وشايل الغم. النهارده الاول ما كناش بنعرفوا حاجه خالص نهائي. بتجينا الحاجه كويسه وبتجينا الحاجه نظيفه العيديه زمان كانت كام؟ العيديه الاول كانت ربع جنيه وشيلي. اول عيديه خدتها ربع جنيه، ده كتير. كانت العيديه الاولانيه كانت شيلي. كان ايام ما كان شيلي لسه و5 ساعة ما شاء الله. وكانت ساعة وكان القرش تعريفه، وايام ما كنا بقى صغيرين لسه خالص. اتطورت العمليه النهارده، بتدي العيل النهارده 10 جنيه و20 جنيه مش عاجبه، وبيعوز له 100 جنيه. العيل يصرف له 2 3 جنيه وهو قاعد، 5 جنيه وهو قاعد. ما بيهموش، ما بيدورش النهارده. احنا الاول كنا بنشتغل بالقرش وبالساعة. حابب تقول ايه؟ والله رمضان السنه دي كل سنه وانتم طيبين. الاول تعودوا لها بخير، وتعود على اليوم الاسلاميه بالخير واليمن والبركات يا رب. مش هطول عليهم، بس لسه قاعده كمان طويله هنقعد هنحكي فيها حاجات كتير. ماشي. ماشي. ما تنسوش بقى الاشتراك في قناه مع مروه، في حكاوي كتير في اي وقت انتوا عايزين.